يلا كوكي. هلا حبايبي. هلا. كيفكم؟ اخباركم؟ اني نسم كافير، ان شاء الله هذا افتح على المشروع نانا على الصالون، ان شاء الله كنتم دعايه، وهاي نسم كافير. حبيبتي شكرا، احلى اعلان دا تسوي لي اليوم، انت نورتيني. طبعاً. وان شاء الله دائما تجين الصالوني. طبعا حاسوي اعتبر المليون اعتبر مليوني قاعة لعبي الحفلة النجوم، فقد النجوم، حتى تعالوا لي نسمة حتى اسوي شعري والبوتشي. احلى اعلان دا تسوي لي، تحياتي الك. وهذا محلك، ايش وقت ما تجين اسوي لك شعرك مفتوح، شو تريدين اسوي لك؟ عاد معالج، مسرح. عجيب، هذا شفت هاي الصورة، هاي فيديو عندي، انت شفتوا الصورة مالتي. حبيبتي. اي عادي، ما شوفوا عندي الصورة. اي دا اشوفكم صورة. إيه، هاي فيديو، هذا فيديو. انا يا اي. هذا. شوفوا هذا حسام. يعني دتكم هذا كوافير، يعني دا تسوي لي اعلان بالشغل حلو. صح، وهذا حسام، وفي شو راح نسوي نمطي ان شاء الله نشوفكم وعلى الابتسام كافية. باي باي. باي باي.